مرحبا يا جماعة، يعطيكم العافية. أنا اليوم جاي أعلمكم طريقة لعب بالهاند في الشدة، في الورق، الكوتشينة زي ما بتسموها. كل الناس يسموها شكل حسب البلد اللي هو فيه، يا إما ورق يا إما شدة أو كوتشينة. طبعا أنا هون جاي أعلم المبتدئين اللي ما عمرهم مسكوا الورق أو الشدة. بدي أعلمكم طريقة لعبها للمبتدئين، حتى بحيث إنه تصير سهل عليكم وسهل تتعلموها وسهل تعرفوا تلعبوها وتصيروا تفوزوا فيها. لعبة الهاند، أول إشي بدنا نعرف أسماء الكروت. الشكل هاد بنسميه ديناري، والشكل هاد بنسميه سنك، والشكل هاد بنسميه كبة. تمام. شو ضل عنا؟ سنك وديناري وكبة. ضل عنا البستوني، وهاد البستوني. تمام. اول اشي راح اعلمكم برضو طريقة الخلط. يعني انا هذا الفيديو عامله لطريقة لعب الهاند للمبتدئين، وطريقة خلط الورق. طريقة خلط الورق، آه، تمسك تقسم الورق لقسمين بالتساوي، متساويين. هيهم قسمين بتقابلهم لبعض. طيب، تمسك كل مجموعة، تحط أصابعك الثلاثة هدول، آخر ثلاث أصابع هيك على طرف طرف المجموعة. تمام. بتحط إصبع الإبهام هون، والإصبع اللي جنب الإبهام بتحطه هون، بتحطه هون هيك، بحيث إنك تدفش الورق فيه، بحيث إنك تدفش فيه الورق زي هيك. تكون ماسك الطرف هذا من هون بالإبهام. تمام. والمجموعة الثانية نفس الطريقة، بتعمل هيك. ها، تعملها بنفس الطريقة. الإبهام هون، ثلاث أصابع هون، دول ثلاث أصابع هون، والإصبع جنب الإبهام هون اللي بتدفش فيه الورق. بتصير تدفش فيه الورق وتفلت شوي شوي بإصبع الإبهام، وهيك. هلا نبلش نخلطهم. نعمل زي هيك. ثواني. تمام. نحط زي هيك، نعمل زي هيك وبنخلط. حلو. نعيدها كمان مرة حتى نخلط بشكل أكبر، يكون ما في مجال للغش. طب راح أعلمكم كمان طريقة توزيع الورق في الهاند. هيك احنا عم نخلط الورق. اوكي، هلا لعبة الهاند مثلا بكون فيها يا اما لاعبين ضد بعض، فيها شراكة، بس انا بصراحة الشراكة ما بعرف كيف تنلعب. يا اما بكون فيها لاعبين ضد بعض، يا اما ثلاثة، يا اما اربعة، وممكن تكون توصل لخمسة. هلا في هاند عادي خمس لاعبين يعني، او يعني انا بحبذ انه ماكسيموم يكون اربع لاعبين في لعبة الهاند. في هاند عادي وفي هاند سعودي. هلا الهاند العادي راح اعلمكم اياها، بالاخر بحكي لكم شو الفرق بلعبة الهاند السعودي. هلا اول شي نيجي لتوزيع الورق. هلا بعد ما تم خلط الورق، اللاعب اللي على اليمين، او ما بعرف، مش متذكر بصراحة اليمين او اللي على الشمال، راح يقسم الورق، يقسم مجموعة ويحطها على جنب، اللي هي بتكون السحبة. اللي هي بتكون شو؟ السحبة. هتكون مبين في الفيديو. تمام. هاي الورق حطيناه على الارض، وهذا الورق اللي بدنا نوزع منه على اللاعبين. هلا بنوزع لكل لاعب نعطيه 14 كرت. كل لاعب نعطيه 14 كرت، ما عدا واحد بيكون معه 15 كرت اللي هو بيبدأ اللعب. هلا طريقة توزيع الورق، إذا كان مثلا لاعبين ثلاثة أربعة، يا إما بتزت كرتين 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 لحد ما يصير كل واحد معه 14، وأول واحد بتفت له لازم يوصل 15 كرت. يا إما بنزت تلت كروت، تلت كروت، تلت كروت، تلت كروت، مثل هيك، لحد ما يصير كل واحد 14 كرت. واخر واحد، اول واحد عفوا، 15 كرت اللي هو ببلش. اللي معه 15 كرت ببلش اللعبة، بحيث انه بيرمي الكرت اللي ما بده اياه. حلو.
واللي بيجي دوره بعده بده يسحب كرت من الكروت اللي محطوطة هون على الأرض. هاي الكروت هون محطوطة على الأرض، يسحب كرت ويصير يصفي يرتب كروته اللي معه، حتى يشوف شو الكرت اللي بده اياه، شو الكرت اللي ما بده اياه، بيرميه على النار هيك، بيرميه هيك على النار. تمام، بيرميه على النار. اوكي هلا بدنا نشرح شو كيفيات لعب لعبة الهاند. هلا عندنا البنت. البنت هي عددها تعتبر 10، والشيخ او الشايب، ثواني بس هلاقي لكم اياه. الشيخ برضه بينعد شو 10. وفي عندنا شو كمان، البنت وفي الولد. الولد الولد برضه بينعد شو 10. تمام. تمام هيك. اوكي الولد والشيخ والبنت 10. في عندنا القص او القص او الايس، اللي هو حرف الاي في الشدة. هذا هو. هذا هو. إذا أجا قبل الاثنين يعتبر واحد، إذا أجا قبل الشيخ بينعد 11. بينعد 11 يعني. جينا حطينا هذا قص. هلا بدي أقعد مشكلة دور على الكروت، راح يطول الفيديو. هلا إذا رتبناهم يعني قص بعدين اثنين بعدين ثلاثة من هذا الشكل اللي هو السنك، طبعا لازم يكونوا زي بعض نفس الشكل، قص اثنين ثلاثة، هيك يعتبر انه مجموعهم ثلاثة واثنين وواحد اللي هو ستة. ثلاثة واثنين وواحد اللي هو ستة. اما اذا حطينا مع القص السنك معاه بيجي بعديه شيخ، طبعا القص بيجي قبل الشيخ، بنعد 11 قص شيخ بنت ولد. طبعا شو ترتيبهم، بكون قص بعدين شيخ بعدين بنت بعدين ولد. بيجي بعد الولد 10 9 8. تمام. هلا انت عشان تنزل، عشان تبلش تنزل مجموعك، لازم مجموع كروتك يكون 51 فما فوق. 51 فما فوق. تمام. مجموع كروتك لازم يكون 51 فما فوق. طريقة التنزيل يا اما بكونوا آه، كروت من نفس الشكل مرتبين تنازلي او تصاعدي حسب، مثل هيك. مثل هيك 9 بستوني، طبعا تلاحظ انه كلهم نفس الشكل، 9 بستوني 8 بستوني 7 بستوني. تمام. شو عدد، شو مجموعهم، 9 و8 17 و7 24. لسه ضايل لك 26 حتى يصير مجموع نزولك 51 وتقدر تنزل، لازم يكون 51 فما فوق. تمام. الطريقة الثانية في التنزيل، بدك تجمع، ضل تجمع ثلاث كروت، ثلاثات فما فوق. كرتين ما بيزبط، كرت واحد ما بيزبط. يا اما ثلاث كروت مصفطين مرتبين ورا بعض تنازلي او تصاعدي من نفس الشكل، يا اما بتصفط الارقام اللي متشابهة مع بعض بس اشكال مختلفة. برضو ثلاث كروت فما فوق، ثلاثة أربعة خمسة. أم، مثلا هاي عندنا 9 و أو هاي 8. 8 هاي 8. هاي عندنا 3 8. هدول بيتنزلوا مع بعض، 3 8 مجموعهم 24 بس ما بيتنزلوا لحالهم، طبعا لازم يكون تنزلوا مع كروت تاني مجموعها 51. تمام. آه ماشي، بس بدي أورجيكم إنه كيف يكون نزول مثلا 51 فما فوق حتى تفهموها أحسن. هاي عندنا 10 ولد و9. تمام. عندنا هدول الكروت مثلا 10 ولد و9. حلو. هدول قديش مجموعهم، الولد اللي هي بتنعد 10 زي ما قلنا الترتيب بيجي قص شيخ بنت ولد بعدين 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 وهكذا. 10 وعشرة 20 وتسعة 29. عندنا هدول كمان معاهم 3 8. لا عفوا، هاي 3 متشابهة، 8 هاي متشابهة.
نعتبر هون في عندنا 8 ديناري، 8 ديناري، 8 كبة، 8 سنك، هاي 24 مع هدول 29. شو بكون مجموعهم هيك؟ 24 29 أو 40 53. إذا نزولك وافي تقدر تنزل اللي هو فوق ال51. بضلك تلعب لحد ما تخلص كروتك. حلو. هلا انت كلاعب معك 14 كارت، انت نزلت 6 كروت، ضل معك كم؟ 6 كروت. 6 كروت من 14، ضل معك 8 كروت بدك تخلصهم. هلا بعد ما تنزل اول نزول بصير تنزل اي 3 كروت بيجوا مع بعض، سواء مترتبين مثل هيك. يعني مش لازم تنزل 51، يعني خلص مجرد نزلت اول نزول بصير تنزل اي 3 كروت مع بعض، سواء مرتبين ورا بعض او 3 كروت متشابهين مع بعض بالرقم بس مختلفين بالشكل طبعا. مثل من 7 مثل هدول. مثل هدول. بعد ما نزلت الكروت اللي مجموعهم 51 بصير تنزل هيك لحالهم، هدول لحالهم على النار. تمام. حلو. وهلا بعد ما تنزل برضه، بعد ما تنزل انه بعد ما نزلت كروت 51 فما فوق ما خلصت كروتك، بصير بس ينزل بعدك اي حد تاني او سواء كان منزل قبلك اللاعب المقابل، بصير تكمل كروتك على الكروت اللي هو منزلهم. يعني اي كرت بيطلع معك بدكاش اياه او بدك تخلص منه بصير تكمل على الكروت اللي نازلة على نفس الترتيب اللي فهمتكم اياه وشرحت لكم اياه. هلا في باللعبة بيكون في جوكر. هلا اذا حطينا ورقة انه اعتبرناها هي الجوكر مثلا هاي، شو بكون الجوكر؟ الجوكر بيكون اللي هو القص من هذا الشكل اللي هو قص الكبة. تمام. يا اما بيختاروا بيحطوا ورقة القص انها الجوكر، القص بحطوها انها الجوكر. فشو بكون الجوكر؟ بكون الجوكر اللي هو العفريت، العفريت اللي هو الرسمة. لو حطوها هاي انها جوكر بكون الجوكر تبع اللعبة اللي هو العفريت الرسمة الجوكر. انا مش ملاقيها بصراحة الكرت الجوكر اللي كان ورجيتكم اياه، تعرفوها اللي هي نفس رسمة لعبة الجواكر. آم، شو فايدة الجوكر؟ الجوكر فايدته انه بتحطه مكان اي ورقة عندك ناقصة. يعني مثلا عندك هدول الكرتين، مثلا عندك هدول الكرتين. تمام. هم بنت وعشرة، شو بيجي بين البنت والعشرة؟ ولد. تيجي بتحط الجوكر بيناتهم. تمام. تيجي تحط الجوكر بيناتهم لحتى يكمل لك كروتك، وبتجمعهم مع الكروت الثاني اللي معك اللي بتكون مصفتهم مرتبهم لحد ما يوصل نزولك 51 فما فوق. طبعا اذا في هذا اذا نزلت انت 51 فما فوق وضل معك كروت وخلصت اول واحد، هذا يعتبر نص هاند. باجيكم بطريقة الحساب بالاخر. اما اذا صفطت كروتك كلهم رتبتهم ونزلتهم كلهم مرة واحدة ويكونوا مصفطين مرتبين الكروت ثلاثات اربعات خمسات، 3 كروت مع بعض، 4 كروت مع بعض، 5 كروت مع بعض، آه سواء مرتبين ترتيب تصاعدي تنازلي من نفس الشكل او انه 3 ارقام فما فوق زي بعض بس باشكال مختلفة. يكون اذا نزلتهم كلهم مرة واحدة، وطبعا لازم تزت كرت منهم، لازم تزته على النار، لازم تزت كرت على النار بيكون هذا هند كامل. تمام. شو ضل في عندنا كمان؟ طبعا اذا كان حدا منزل كروت ومنزل على الارض كروت، آه وحاطط من بين الكروت الجوكر تبعه، الجوكر تبع اللعبة حاطه بين الكروت عشان حتى يكفي نزوله يوفي نزوله. انت بتقدر تاخذ الجوكر كيف؟ هلا اذا كان حاطط الجوكر هيك، كان منزل هو بنت وحاطط الجوكر بعد البنت وقبل العشرة، انت كان معك الولد وانت بس. طبعا لازم تكون منزل عشان اذا بدك تاخذ الجوكر اللي هو زادته على الارض، حاطه على الارض، لازم تكون انت منزل وهو منزل.
وانت معك الولد ومش بعازته، يعني ما بيكمل على اي كرت من الكروت اللي معك. فانت بتحط الولد مكان الجوكر، وبتاخذ الجوكر وبتستخدمه وبتكمل على الكروت اللي معك وبتنزل. تمام. في عندنا هلا القص اذا نزلت 2 قص مع الجوكر اللي هو العفريت الرسمة. هي هذا القص وهذا القص مع عفريت، هدول 3 كروت مع بعض بيجوا مع بعض. برضو لو كنت منزل، لو كان الجوكر، لو انت كنت حاطط مثلا باللعبة انه انت حاطط الكرت هذا على اساس انه الجوكر اللي هو القص بيكون تبع هذا الشكل اللي هو السنك، اللي هو القص هذا بكون الجوكر. لو كنت حاط هاي الورقة هيك كاشفها على اساس انه الجوكر تبعها اللي هو الجوكر تبع اللعبة، القص تبعها اللي هو الجوكر تبع اللعبة. اذا كنت حاطه انه هو الجوكر، بصير تستخدم ورقة العفريت اللي هي الرسمة الجوكر مكان القص، مكان القص السنك. لما تيجي بدك تجمعها مع الشيخ يعني بتصير تحط ورقة العفريت مكان هاي، بتيجي بعديها شيخ بنت ولد وبتكمل، بتنعاد على انها 11 طبعا. تمام. شو ضل هيك؟ فهمتكم كل شي تقريبا. ضل بس اخر اشي انه كيف نجمع النقاط. هلا اللي بخلص كروته اول اشي وما كان نزل كروته كلهم مرة واحدة، يعني نزلهم على فترات، بنحسب له ناقص 30 او ماينس 30. بالماينس طبعا، الفايز بيكون بالماينس، كل ما كان رقمك بالماينس اكبر انت بتكون فايز. تمام. اللي بيكون رقمه بالماينس اكثر بكون هو الفايز. المهم كل لما تخلص كروتك وانت خلصهم على مراحل، خلص اول واحد بنحسب لك ماينس 30 او ناقص 30. الثاني شو بينحسب له؟ قد ما معه كروت تجمع الارقام اللي معه، مثلا معه هدول بنحسب له زائد 7 او بلس 7. تمام. ولعبة الهاند يعني احنا بالعادة بالواقع بنلعبها يا اما 5 جولات او 7 جولات او 9 جولات. 5 جولات 7 جولات 9 جولات. بس بلعبة الجواكر اعتقد اللي هي بتطبيق جواكر، اعتقد بيلعبوها 4 جولات. تمام. اما اذا نزلت كروتك كلهم مرة واحدة، يعني هاند، عملت هاند. تمام. صح، في شغلة نسيت احكيها. هلا لو خلصت اول واحد ونزلت كروتك على مراحل، بنحسب لك نص هاند اللي هي ناقص 30، والتاني بنحسب له قديش معه كروت. مثلا معه هدول 5 زائد 2 بنحسب له 7 بلس 7 موجب 7. وإذا كان في لاعب تاني مش منزل ولا كرت وأنت خلصت كروتك بينحسب عليه زائد 100. تمام. بينحسب عليه زائد 100. وشو في كمان عنا؟ آه إذا نزلت كروتك كلهم مرة واحدة وطبلتهم هاند يعني، كل كروتك نزلتها مرة واحدة. بس طبعا هو ما بصير تنزل من أول لفة، أنا هيك بعرف إنه ما بصير تنزل من أول لفة. آه فبنحسب لك أنت ناقص 60 لو نزلت كروتك كلهم مرة واحدة. بنحسب لك اللي هي هاند، بنحسب لك أنت ناقص 60. واللاعب الثاني قد ما معه كروت بينضرب في 2، مجموع كروته بينضرب في 2 لأنه أنت منزل عامل هاند كامل. يعني مثلا معه هدول شيخ و5 و2، شيخ و5، يا رب يكون واضح. شيخ و5 و2، الشيخ 10 مع ال5 15 والاثنين 17، نضربهم في 2 بصير 34. مجموع النقاط تاعونه بالموجب اللي هو يعني خسران طبعا، اشي سيء لإله. واذا ما كان منزل كروت من مرة وانت عامل هاند منزل هاند، بينطبل 200، بنحسب عليه زائد 200 بلس 200. في شغلة نسيت احكي لكم عليها. اذا كنت حاط الجوكر مع رقمين متشابهين، بس خليني اطلعهم رقمين متشابهين حتى تكون الصورة اوضح. آه، مع رقمين، عفوا مش متشابهين، رقمين متشابهين بس الشكلين مختلفين. هاي مثلا هدول، مثلا كان جوكر اللعبة اللي هو هاد،
حطيته مع السبعتين إذا حدا كان منزل هيك. هلا انت بدك تتشاطر، بدك تاخذ الجوكر بعد ما تكون منزل، بدك تاخذ الجوكر مشان تستفيد منه. تمام، ان شاء الله يكون واضح. 7 بستوني و7 سنك وقص سنك. هلا انت عشان اذا بدك تاخذ الجوكر مشان تستفيد منه، ما بصير تحط 7 كبة لحال وتاخده، لازم تحط 7 كبة و7 ديناري مشان تاخده. هلا بصير تكمل عليهم عادي، تحط 7 كبة او 7 ديناري بدون ما تاخذ الجوكر. اذا حطيت واحدة فيهم بتحطه بدون ما تاخذ الجوكر، اما اذا حطيت تنتين بتاخذ الجوكر. بالنسبة للارقام المتشابهة، اذا كان في عندك رقمين متشابهين معاهم جوكر، لازم تحط كمان رقمين متشابهين بالشكلين مختلفين لحتى تاخذ الجوكر. تمام، هيك لهون بنكون خلصنا شرح، وإن شاء الله يا رب تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله يكون شرح بسيط وواضح، وإن شاء الله تكونوا تعلمتوا هذا تلعبوا منيح. وفي شغلة صحيحة قبل ما نخلص الفيديو. في لعبة الهند السعودي. شو الهند السعودي؟ شو بتفرق عن الهند العادي؟ نفس الطريقة، نفس الطريقة بالضبط، بس شو الفرق؟ إنه إذا واحد نزل نزول 51 فما فوق، شو قد ما كان نزوله مثلا نزل 60 او 64، انت لازم تنزل نزول اعلى منه. هذا هو الفرق بس، انه انت لازم تنزل نزول اعلى من النزول اللي نزله اول لاعب او ثاني لاعب، اخر لاعب عفوا. انت لازم تنزل نزول اعلى من النزول اللي نزله اخر لاعب. يعني اذا كان في اثنين منزلين، انت بدك تنزل اعلى من اخر لاعب، يكون مجموع نزولك أعلى من آخر لاعب. بس إحنا هون نكون خلصنا شرح للفيديو، طريقة اللعب الهاند المبتدئين. إن شاء الله يا رب نكون فدناكم، و تيك كير، الله معكم، شكرا لكم على المتابعة، السلام عليكم.